شوف الدق والسكات. اللاعب بلال ولد الشيخ رجاوي، الناس سناو معاه الدق والسكات. البارح جا الاكاديميه، اليوم يلا راجت الخبار. البارح اتفقوا مع العقد وسناو معاه، رجلوا معاه الامور. الناس يلا خرجوا اليوم الخبار، شي كيقول لك راه غيسنوا معاه، شي كيقول لك راه داخل عليه الزمالك، شي كيقول لك راه داخل عليه الترجي. المهم الرجاء سنات معاه ضربة معلم. راه ما كاين غيز لي الدواس. اللاعب كيجي الاكاديمية حتى واحد ما كيسيق ليه الخبار، جا البارح يلا اليوم اللي ساقوا الخبار. تما تعرف ان الرجاء كيخدموا بذكاء، والانتدابات اللي خدامين عليهم اللهم بارك، انتدابات في النزعة الهجومية. غنشوف واحد الموسم ارا برا. اخوتي مرحبا بك بلال ولد الشيخ، لاعب اللي كان حمل الجنسية الهولندية، لعب في المنتخب ديال اقل من 18، اقل من 19، ومن وراها لعب في المنتخب المغربي اقل من 20. كان قبل لعب مع هولندا ومن وراها لعب مع المغرب، يعني عنده الجنسية المغربية والجنسيه الهولندية. مرحبا بك بلال ولد الشيخ، ونتمنى تعطي الاضافة، وعاش الرجاء. ارا برا، باقيين واحد الخمسة جايين في الطريق.